اللي مد سلاحو يموت بيه، واللي مد سرو يتعاير بيه، واللي شد قدرو واحد ما يدور بيه، ونهار اللي يفرغ جيبك تعرف العدو من حبيبك. السلام عليكم خياتي، نهاركم مبروك. كي صبحتوا؟ ان شاء الله تكونوا صبحتوا بخير مهنيين نتوما وليداتكم جملتكم والناس اللي عزاز عليكم يا رب العالمين. انا في نعمه والحمد لله. قبل ما نشوفوا la vidéo خياتي، كي العادة والعوايد، الصلاة والسلام على النبي العدنان. j'aime la vidéo خياتي وما تبخلوش عليا بال partage، ونرحب كاع بالمشتركين اللي دخلوا لي جدد، نقول لهم نورتوني نورتوا قناتي. سمحوا لي والله ما راني نقدر نحط كل يوم parce que راني شوية عيانه كما تعرفوا، السخانه وال climatiseur وكاع ضربتنا كما يقولوا طرطقتنا، والحمد لله. اليوم شوفوا اختكم صبحت عليكم بالمعاني اللي يوجعوا القلب كما يقولوا. عندي روتين خفيف ظريف هنايا، في الحق ما فيش الشقا والتنبير، بصح في وصفات تاع العيد. يا البنات قولوا لي، كملتوا الدواره؟ كملتوا الزلوف؟ ولا انتم ثاني من الناس اللي ما ياكلوش الدواره والزلوف كي خيتكم هنا غير فات الحال كيما يقولوا باه ترجعوا ليهم؟ كانت عندي دويويره هنا نصبتها بنتي الله يبارك عليها، درناها بلا خضرة. كيما تعرفوا الصوالح يجوا ثقال في الصيف، يليق غير هكا بحميصه وتغميسه، هذا مكان. بصح في الشتاء نديرو معاهم كيما تعرفوا، نديرو ال courgettes، نديرو البطاطا، يعني نقدروا نديروهم بالخضر، بصح في الصيف الله غالب. ونهضروا على الناس كيما يقولوا اللي تمد سلاحها وتمد سرها ونهار اللي يفرغ جيبها واش يصرى فيها. هنا تبلنا كامل الدويويره الله الله بالبصل والثوم و les épices، فلفل عكري، كركم، فلفل كحل، ما شاء الله. كيما شفتوني نهار العيد طيبتها وبقلتها ودرتها في les sachets ودسيتها في ال congélateur، يعني هنا غير نتبل ونمرق ونخليها تطيب على قانيها، ما نستحقش باش نعاود نجبدها ولا نفتفتها كيما يقولوا، ولا ما محتاج كون يجوني ضياف نقدر نديرها كي نكون نعرف هذوك الضياف بلي ياكلوا الدواره، parce que ماشي كاع الناس ياكلوا الدواره وماشي كاع الناس ياكلوا الزلوف، ما ريسكوش من بعد تحطيها لضيفك. كيما انا واحد الخطرة جاو لي ضياف، هيا مع الحشيه هكايا طيبت غير لاتاي، كي حطيت لهم مساكين قالوا لي والله ما نشربوا لاتاي في الحق حنا، و jamais شربناه. مزية ذوك الضياف كنت نعرفهم وما يحشموش مني وما نحشمش منهم، وبعد عاود درت لهم قهوة حليب وحطيت لهم كيما يقولوا وبصحتهم. شوفوا هنا خياتي تبلنا هذيك الدواره، خليناها تتقلى، تقلات مليح مليح. بعد ما تقلات زدنا لها هذيك الحميصه وقفلنا عليها والطوماطيش. كاع نعرفوا بلي الدواره تبغي الطوماطيش، مستحيل تقولي لي ندير الدواره بيضة ولا نديرها بمريقه صفراء. شوفي يكون حتى تجي بنينه، بصح والله ما تعمر العين كيما كديريها حمراء وحميمره بالطوماطيش تاع الحب، الطوماطيش تاع القوط، بالفلفل العكري، الله الله عليها. واللي يبغي الحار يدير لها فلفل عكري حار، يعني نسمها ولا في واش نقول لكم، ولا نسم غير في هريسه ولا قرين تاع حار، ولا انا ما كانش كاين عندي الحار هنايا درتها غير هكاك. قلت لكم خياتي هنا نهضروا على ذوك المعاني اللي تقصح كما يقولوا، اللي تفكرك بكل صراحة. واش قال لك ناس زمان؟ اللي مد سلاحو يموت به، واللي مد سرو يتعاير به. واش يعني هنا بالسلاح؟ السلاح ماشي السلاح اللي يقتل يا خياتي. قلت لكم كما قالوا ناس زمان اللي مد سلاحو يموت به. هنا السلاح اللي عند الانسان، اي حاجة عندك، اي مهنة، اي حكمه، اي حاجة عطاها لك رب العالمين كما يقولوا، تتقوتوا منها، تسترزقوا منها ويوريها الإنسان. الإنسان يقول لك صح، يعني لن يؤمن أحدكم في الحديث الشريف حتى يحب لأخيه كما يحب لنفسه. يعني لما تمسكناش في ذي الدنيا وفي ذي الدين اللي رانا فيه، ونصحنا بعضنا بالدين ونصحنا بعضنا بالنصيحة الطيبة ورينا لبعضنا، ما نكونوش خاوة خاوة وما نكونوش مسلمين ومؤمنين فوق الأرض. بصح للأسف يا البنات والله العظيم غير كاين بعض الغاشي كي توري لهم حوايج غير ذوك الحوايج يروحوا من عندك ويولوا ليهم. سبحان الله، كاين ناس قلوبهم مريضة بكل صراحة، يعني في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا وعينيهم حارين للأسف. عشرناهم وعرفناهم ونعي، وشوفي ذاك العيب اللي كما يقولوا مكاش اللي ما فيه عيب، حنا ثاني ماناش كاملين وماناش نزوخو. تعيي معاهم، تعيي معاهم، تعيي تصبري، تعيي توضحي، تعيي تهضري، تعيي تنصحي، تعيي يعني بالتي هي احسن، قال الله قال الرسول، ثم يقول لك ايه، ومن بعد كي بعدوا عليك تصيبي عادة حليمة الى عادتها القديمة. يعني ما ينفع فيهم لا دين لا دنيا، ما ينفع فيهم انه لا تهضري معاهم لا بالدين ولا بقالوا ناس زمان ولا شوفي فلان ولا شوفي علان، يعني تندمي على الجماعة اللي جمعتيها معهم وعلى الشيء اللي وريتيه لهم. لذلك نقول لك كاين بعض الناس جماعتهم خسارة وهدرتهم خسارة. وكي توري لهم ديك الحاجة خسارة فيهم، يعني انت تفقديها وهما شوفي الا كانوا ساجين صراحة يستنفعوا منها، والا كانوا جايحين ما يستنفعوا بها لا هما ولا انت، يعني يضربوك بصاروخ يطرطقوك ويزيدوا حتى هما ما يستنفعوش بها، كون غير يستنفعوا بها ويجوا ساجين ويخدموا بها معليش. لذلك يقول لك اللي متسروا يموت به، اللي متسلاحو يموت به. السلاح ماشي كما نقولوا حنا مكحله ولا حاجة، فيها هذه المعنى، يعني تنقسم الى قسمين، فيها الاخر فيها كما يقولوا كما قالوا سلاح وهو يعني به السلاح اللي يصنع، وفيها سلاح الخدمة، واللي متسرو يتعاير به. السر حقيقة المراة كي تعرف كلمة ويكون عندها سر، كاين بعض النساء السر ياكلها تولي تبطبط، تولي تنتفخ وتنفش، تنتفخ وتنفش كي البالو، كون ما تخرجوش تطرطق وتروح تقولوا لواحد اخرين وتقولوا لواحد اخرين، وذوك لواحد اخرين الله يبارك عليهم ما يخافوش ربي ويخرجوه، وكي تسمعوا هي يغيظها الحال، هي ما صبرتش وقريب طرطقت به خرجته. كيف يغيظها الحال كي تقولوا لواحد اخرين؟ ماشي كاع الهضرة تنقال، وماشي كاع الحياة تتحكى، وماشي كاع الحاجة اللي نضروا بها نخرجوها، ماشي كاع حتى الحاجة اللي نفرحوا بها. حتى في الدين قال لك خبر غير اللي يبغيك، ما تخبرش الناس اللي عرفتهم بلي ما يبغوكش. وفي الدين تاعنا شتي الرسول صلى الله عليه وسلم في المنام شي يقول لك؟ يقول لك اذا رايت مناما يعني مش مليح ما تحكيش للناس، ما بالك كي تكون حياتك اليومية ماهيش مليحة كي تحكيها للناس واش من فايده؟ اللي ما يعرفوش ربي غير يشحشحوا كيما يقولوا، ويقول لك هي بغات، ويقول لك هي دايرة هاك، ويقول لك ما تامنوهاش وهي رايحة. لذلك نقول لك خليها في جواها حتى تصيبي لها دواها يا الحنونه، ماشي كل حاجة تنهضر في الحياة تاعنا. وانا خايتكم شوف، وهذا الصوالح هذا الصبابيط حاشاكم كامل غسلناهم في الليل، والصباح نشرتهم في سميشه هكا معتدلة ما بين السمش والظل، وخليتهم ينشفوا على قانيهم كما يقولوا في خاطرهم. وقعدنا تحت ديك السجيره درنا ديك القهوة الزينة الله الله، شوف يعني ترد الروح. ونهضروا على المثل الاخير اللي قال لك كما يقولوا كي يروح لك دورك تعرفي يجي حبيبك صح من عدوك من حبيبك، اللي يدو مثقوبه ما يلومش الناس نهار واحد اخر. يقول لك كول حنك ودس حنك لزمان عقوبه، ما خلانوش تاع بكري باه نهضروا. الا كليتي دراهمك كامل يجي النهار وتحتاجيهم، الا فرغتي تجيب راجلك كامل يجي النهار وتحتاجيهم. كاين بعض النساء يقول لك ما نخليش يدير المخ، غير يدير المخ يتزوج عليا. هذه عقلية مريضه هذه يا الحنونه. كل الانسان ياكل دورو ويدس دورو لزمان عقوبه، ويدير النية وربي هو اللي يخلص ما بين النية والحيله. اللي دار الانسان لوجه ربي والله ما يخيبك ربي. دائما الانسان كي يبغي يدير حاجة في الدنيا هذه، اول حاجة النية، ويعقد العزيمة ويوجه وجه الله سبحانه وتعالى، وانتي ربي يجازيك على حسب نيتك يا الحنونه. وهنا كانت قهوتنا شوف ما شاء الله، الله يبارك كما يقولوا بالفطير تاع امتنا تاع بكري ما بين القرشاله والدقيق تاع الشعير. شاركتها معكم شحال من مرة، جات على قانيها الله الله. تقهويت انا وولادي، الفيديو وصل للنهاية تاعو، ونقول لكم ان شاء الله كنت خفيفة وظريفه على قلوبكم ونفعتكم بهذا كما يقولوا الاقوال اللي قلتهم من خياتي، ولو كان الفيديو قصير بزاف. ونقول لكم تهلاو لي في روحتكم وما تنسونيش بال j'aime، وبصحتكم كما يقولوا الدواره والزلوف، الا ما كليتوهمش تاكلوهم بالصحة والهنا ان شاء الله. واللي ما تاكلهمش نقولها بصحتك الكبده واللحم يا اختي، غير هذوك بزاف عليك، الله غالب، كل وحده وقلبها، كل وحده وعقليتها، وكل وحده واش تقدر في هذه الدنيا. نقول لكم سلام الى فيديو اخر ان شاء الله.